السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير قوي، بحبكم في الله. الفيديو بتاع النهارده بجد بجد يستاهل منكم لايكات كتير قوي. جميل جدا زي ما انتم شايفين كده، ما شاء الله، جميل ورائع ورهيب. هيعجبكم وهينور رضاكم زي ما انتم شايفين. لايكات كتير علشان الكل يستفاد. زي ما انتم شايفين الوصفة القمر ديت من البطاطا، عاملينها بطريقة عبقرية، ان شاء الله هتعجبكم وهتنور رضاكم. ما تنسوش اللايكات. يلا مع بعض نبدأ الوصفة بتاعتنا. معايا بطاطا حوالي كيلو او اكتر حسب ما انتوا متوفرة عندكم. البطاطا رخيصة في الاسواق كلها، وبنعمل منها وصفات حلوة قوي زي ما انتوا شايفين كده. دي وصفة عبقرية هتعجبكم وهتنور رضاكم. لايكاتكم علشان الكل يستفاد من الفيديو. جبت كيلو من البطاطا، غسلته حلو قوي وقشرته بالمقشرة، قطعته زي ما انتوا شايفين كده شرايح رقيقة جدا علشان تستوى معايا وما تاخدش مني وقت. هخلص الكمية كلها بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه دوت. انا كنت غسلاها، ما بغسلهاش تاني علشان النشا بتاعها يديني طبقات حلوة معايا في الوصفة بتاعتنا. عندك طبق او بايركس او اي حاجة انت حابة ان انت تستخدمي فيها الوصفة المتوفرة عندك، هنرصها كده طبقات بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه دوت. اهم حاجة ان احنا نخليها كلها بسوى واحد عشان تطلع معانا حلوة قوي. زي ما انتوا شايفين كده هرصها حلوة قوي. شايفين ما شاء الله على الجمال، طلع شرايح حلوة قوي معايا. اهم حاجة ان احنا نطلعها شرايح حلوة زي ما انتوا شايفين كده. شايفين ما شاء الله على الجمال. رصيتها كلها بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه دوت. معايا كوباية ونص من الحليب، هنزل عليهم بكوباية الا ربع من السكر حسب الذوق، وهنزل بحبتين من البيض بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه دوت، ومعلقة فانيليا سايلة هتديني ريحة حلوة قوي وطعم حلو قوي مميز في الوصفة بتاعتنا بتاعت النهاردة. هفضل اقلب حلو قوي لغاية اما السكر بتاعي يدوب والبيض بتاعي يبقى معايا متجانس في الحليب زي ما انتوا شايفين كده. هنزل بمعلقة قشطة من وش اللبن، او اللبن بتاعي يكون دسم قوي علشان يديني غناوة للبطاطا بتاعتنا ويديلها طعم حلو بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه دوت. الخليط بتاعي هنزله على البطاطا، الشرايح اللي احنا عملناها ورصناها في الطاجن بتاعنا، وادخلها الفرن. هتستوي على نار هادية زي ما انتوا شايفين كده، هتتكرمل معايا من على الوش وهتطلع بالقمر اللي انتوا شايفينه ده. بجد بجد طعمها جميل جدا وتستاهل ان انتوا تجربوها. جربوا الوصفة ويا ريت تكتبوا لي في التعليقات، وننزل في التعليقات نصلي على رسولنا الكريم علشان بركة حبيبنا المصطفى تحل علينا. زي ما انتوا شايفين كده جميلة جدا وريحتها قلب الدنيا ورهيبة بجد. شايفين ما شاء الله على الجمال، شكلها شهي جدا وشكلها بيتكلم عن نفسها. ما تنسوناش بلايكات، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.